Bon، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بديت وعلى النبي صليت، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. حباباتي les amis تاعي في كل مكان، نحبكم، نعاودها لكم، نحبكم، نموت عليكم ونسى بكم. واش راح ندير؟ يوميات واطباق جميله. راح ندير الدجاج في الكوشة. طريقه التحضير: درت الملح، درت les épices تاع الشاورما، وبعدك هنايا عندي الملح، درت زوج حبات بيض، درت الملح والفلفل الكحل، pas plus. نخلطوهم هكايا، نخلطو خلطوهم هكايا. Voilà، طريقة سهلة مهلة. نحكمو الدجاج تاعنا هنايا هكايا، نغلفو هكا في البيض، ومن بعد نديرو له هنايا هكايا، ندوزو في la chapelure، في الاخر في الخبز هكايا. انا عندي خبز على الدار رحيتو، ما نكذبش على روحي، قعد لي الخبز رحيتو. اقتصادية، يوم تعجب أطباق جميلة اقتصادية. Voilà، هذا هو عشاءنا اليوم إن شاء الله. هكا هكا، ونديروه هنايا في ال plat. ال plat تاعي ما درتش فيه الزبدة، درت فيه à part الزيت. Voilà كيفاش يجو هكايا. دوك نحطوهم في الكوشه ونشعلهم من تحت برك. كيف قلت لكم، قليت البطاطا ودرت لها راسها في الوسط، في وسط البطاطا، باش تعطيك البنه. الله الله بالشروق. هذيك طريقه التحضير. درنا les frites، هذيك الدجاج تاعنا كيفاش يجي محمر، الله الله، ويجي يتقرمش ما شاء الله. ودرنا سلطة بالبصل والطوماطيش وسلطة تاع الورق ما شاء الله. وقلينا الحار، لقيت راس حار برك، ما كاش ياكل الحار. Bon، دائما مع يوميات واطباق جميله، دائما خفيف وظريف. هذا عشانا تاع اليوم، نقول لكم تهلاو. وصفه سهلة مهله تاع الدجاج هذا، يجي مقرمش الله الله، وشليضه بالشرب، وعندنا الغاز، c'est normal، la limonade، la limonade. هذه طابلتي، مازال ما حطيتش الخبز، مازال ما حطيتش الفراشة وشاي، دوك نحط. شهيتكم بالصحة والهنا، دائما مع يوميات واطباق جميله، غير خفيف وظريف. تهلاو في روحكم، ونقول لكم ال partage و les j'aime، وتهلاو في روحكم، وديروا الوصفة هذه خفيفة وظريفه. لكم السلام، صحة عشاكم والسلام.